اول شهرين اشتغلتهن اول ما طبيت امريكا، اول شغله اشتغلتها شهرين. يما يا يما يا يما اشتغلت. شوفن، انا شغلتين ما انساهن طول عمري، تأذيت بيهن حيل. شغله اشتغلتها اول ما طبيت امريكا ب Fresh Texas، هي عبارة عن ثلاجه وتطبين بيها وتشتغلين. هاي كلش تعبت بيها. تقول ايش قد مسعدة وعندك ذهب وفلوس، هنيالك ايش قد مسعدة وعندك، وتعيد هنيالك يا مسعدة وبيتك على الشط، ومنين ما ملتي غرفتي، وقبال بيتك يلعب البط. كل كان ان شاء الله مسعدات. يسوون تخفيض على المنحف بال live، راسلتهم وما ردوا عليك. ها، ما اعرف والله اذا يسوون تخفيض. ما اعرف والله اذا يسوون تخفيض. حبايب، page الكبسول الاعشاب السداسي، حبايب كاسر الشحوم اللي اذا موجودين، حبايب قلبي، عندكم تخفيض على الكريسماس، على راس السنه، على هاي الايام؟ اذا عندكم تخفيض اذكروها هنا للبنات اللي يردون. هسه اي حبيبتي، هسه جاي احكي، بلكي اذا موجودين يقولون. ها، سالفتنا عليا من كانت؟ ام زهراء، شلونك؟ بعد لوني الناس هيك تقول علي والمرض ما فات. ام فهد تدق علي وانا بالبث، صدقت من قلت لها زعلانة عليك تدق علي، صدقت، عبالها صدق زعلانه. تونسين حبيب بعد روحي، شلون ادخل عليك خاص؟ صدق تحكين خيه؟ هذا الخاص، ضغط على اسمي وطبي. ايش راح يجيب لك ابو زهراء؟ خي كل شيء ما اريد منه يكون يطيل عوافيه ويستر علي ويخلي لنا خيمة علينا، على بناته وعلى ابنه وعلي وعلى اهله وعلى كل احد. ها، لا، على الشغل، على الشغل. انا جاي العراق بعد اسبوعين، اتمنى اشوفك. ام محمد محمداو من عمان، حياك الله وكل ليلة موجوده. اي اشتغلت، سوي لنا عروض على المخاوير. هسه سوي كان عروض على المخاوير. يلا، عباية الراس خلصن. امريكا ضيم وتعب، وتجيك وحده بطرانه وتقول هنيالكم انتم بامريكا. اسمع معلومات. سلام خاله قلبي، كل الهلا. ها، هاي الاثنين الشغلات، هاي الاثنين اللي عمري وحياتي ما راح انساهن، ابد ما راح انساهن. ب Fresh Texas انه هم يسوون كله خضرة وما خضره، وب شو اسمه وب Sea Island، Sea Island المطعم اللي مختص بس بال seafood، بس بالاكل السمك. انا ما احب السمك ولا احب ريحه السمك ولا احب اشتغل بالسمك، واشتغلت بهذا المطعم مرة، قدمت على شهادة ال chef master. لما من ضمن الشهادة يقول لك لازم مشتغل مطاعم مختلفه، يعني different، على قولتهم different. ال different انه شو اسمه، ال different انه يعني يختلف. فانا مشتغله بمطعم عربي، قضيت وقتي كله سنين 9 سنوات بمطعم عربي، فلازم اشتغل بمطعم different. هذا شنو؟ هذا امريكي، امريكي ومختص بس بالسمك، seafood. بعد شكو اكل بيه سمك مختص بيه، القواقع والروبيان والاخطبوط والسمك يعني عندهم نقد سمك، مو احنا عندنا chicken nugget، هم عندهم نقد سمك عندهم. هذا المهم، فلازم اشتغل حتى من اقدم انه انا عندي يعني انه انا مشتغله بشيء يختلف عن شيء. يما يا يما، الايام اللي شفتها بذاك المطعم، يما ايام سودة مرت علي. ضغطت على روحي وعاندت نفسي معاند، قلت لا والله ما انهزم ولا انزل نفسي، ولو اعرف اموت في سبيل اللي اريده اسويه. والله العظيم، لان كنت اريد افتح مطعم. شلون افتح مطعم؟ يراد لي شهاده، يراد لي ضيم. المهم، هسه دراوينا المخاوير، هسه راويشن اياهم، بس اتعشى صورن وانزلنهن الكن story، تابعن ال story ويجيكن. ها عيني، يما يا يما يا براس العقاده، واشتغلت بهذا اول مطعم ثلاجه، وبالشتاء يما وطبا والدنيا باردة يما، وضيم وظلايم يما يا يما صار بيه. فهذن الشغلات اثنينهن عمري ما انساهن. الحين مثل معاضدك مقادس خالة، احبن مثل معاضدك. ها بعد هن ثمانية، ترى انا ثمانية، ذني خمسة، بعد ثلاثة بس ما اقدر البسن كلهن. اي ها بعد روحي اخذ عباية من هذه اللي سويتي عليها اعلان، شو تنصحيني؟ انا سويت اعلان، هم الف رحمة على والديك على هذا الموضوع. شوفوا بنات، انا يمكن غشيمة شوية كنت قبل 3 سنوات، فانا شركة عبي راسلوني، قالوا ام زهراء احنا نريدك تعلني لنا عن عبي. قلت لهم شوفوا، انا خبيرة بالعبي، ودوا لي عبي خلي اجربهن اشوفن خامتهن، اذا خامتهن زينة اسوي لكم. فدزولي العبي top ال top. هذا الحكي قبل 3 سنوات، انا جاي احكي لكم قبل 3 سنوات. فالعبي دزوهن لي top glow، كلش حلوات، لحد هسه العباية عندي، واحدة منهن لحد هسه عندي العبايه. فتسلم عليك ام زهور ونحبك وايد. حراير السعدون، انا ما اعرف من حراير السعدون، حياك الله وال live لك، وحنا اللي نطلع برا، وحبيبة قلبي كل الهلا بيك، بس منو حراير السعدون؟ ها اي، فهذا الحكي قبل 3 سنوات، انا ما اعرف بعد اجت بضاعة جديدة، اجت غير quality، غير نفس العبي اللي جت قبل، انا ما اعرف. هم جاي يرجعون يعيدون الاعلان اللي انا سويته من قبل 3 سنوات، جاي يعيدونه وجاي الناس تروح وتشتري. انا ما اعرف هو نفس ال quality، اذا نفس ال quality اللي اخذته انا كل الزينات، متغيرة ما اعرف، الله يعلم، انا ما اعرف. يوم ما يحكي تعرفين علاج شنو خير؟ قد عمر رقيه بنتك؟ يما خير وبركه، عمر بنات الله يحفظهن يخلين، واحدة 16 واحدة 15. اريد صفحتك على التيك توك. هم هي ردات صفحتي على التيك توك، بس انا ما بث هواي على التيك توك. اموت عليك انا بعد روحي، شلونك حجية؟ كل الهلا بعد لون انت ومناظرك. سد قميصك يا بعد روحي من الصور، سد القميص، شنو تهوية هاي؟ القميص تهوية مفتوح، سد القميص يا بعد خالتك. يا مرت علي ايام يما ما راويك، لكن البشر اذا راد يعاند نفسه يعاند نفسه ويسوي اللي يريده في سبيل ينجح، في سبيل يثبت لنفسه قبل لا يثبت للعالم انه هو صح، انه هو جاي يشتغل ويتعب. يوم وانا ما عندي لغة، ايش عليك؟ ما عندي لغه، yes و no، طبيت بنص الامريكا، ايش عليك؟ yes و no خذت شهادة chef master، ايش عليك؟ yes و no وفتحت مطعم، الحمد لله. هاي لله، الى مو الله واقف ويانا ما نسوي شيء. وردة ام زهوري بعد روحي خالة، ابني عمره 3 سنوات ما يحكي، ماي البلبل وشربيه اياه. وين نشرت العبايات ام زهراء؟ انا العبايات اللي وصلت الحبر كلها خلصت. شو اخبار الحفلة المقترحة؟ والله بعدها كل شيء ماكو، سكتة يا ام حسن سكتة. هنا ماي البلبل خيه وشربي ماي البلبل، روحي لهذا السوق الغزل والبلابل حاطي لها ماي شربي، والفرخ يصير ملغوثه دا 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 دا. يصير يسولف ما دام يمشي هذري. مال الصدفية موجود حبيبتي، كريم الصدفية. لكن التعليقات قلت انشال ارتاحينا، ليش خيي؟ بالعكس احنا اكثر live نا يستوحى من التعليق، انه يجينا تعليق سؤال ونطرح الموضوع. شلون ممكن تثبتين تعليقي لدعم البنات لحسابي باب رزقي واكون؟ الله يرزقك ان شاء الله ويوفقك ويستر عليك ويعطيك الحد ما يرضيك. شربته مرتين ماي البلبل والفرخ شنو ظل يغرد يا لا. بعد روحي فهد النسور حبيبتي، شنو هذا الجمال؟ بعد إلى رداد حبيبتي، جدي رداد على سنة ورمح. ادعي لي باكر امتحان، كاش عندك كاظ اللايفات وقاعدة. ممكن اريد اسلم عليك، اصعد وياك بال live. حبيبه قلبي، يا بعد طول طولك وبعد قلبي قلبك، والله ما صعد احد وياي انا بال live. شو انا صعد وحده والنسوان تتسودن، نزليها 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 نزليها، اللي يقول صعدت المعرينه ما لابسه هدوم. اسم الطحين يا كان ما نزلت لكن اياه. يا انا ما نزلت لكن الطحين. كون انا ما نزلت لكن الطحينه. يوم يا هدية. علاج الصدفية ب85. أسوي شاي وأتذكركم على هاي السوالف الحلوة، نشرب سوا إن شاء الله، نشرب سوا. يما يا يما يا يما، أقول كان خي راح أسد البث من كان صايرة ما تحبينا. لا والله خي ايش عندي غير كان، بس انت نكون كان اريد ان فزعت كان، انا اريد فزعت كان من البحرين. حياك الله حبيبه قلبي، اريد ان فزعت كان. يلا فزعت كان شني؟ فزعت كان كون من انزل الكان page كون تدعمنا خطيه. والله شفت بالفيس اثنين هم اعتقد يبثون او ينزلون فيديوهات خطيه وبين حالتهم ضعيفة، وهو ومرته، وجايبين من هدى يوسف هذا مدري معطر مال بيطان مدري شني، وقايلين لهم اذا صعد البث 10، مو البث، اذا اخذتوا 10,000 like لكم $500. خطيه قمت ذبيتها بال group، اخذت الفيديو ذبيته بال group مالي، قلت لهن اطل لايكات، لانهن طق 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 يطل like للهذا للحساب مالي. قلت لهن عمي مو لحسابي تطل like، مو للمنشور، اطل like للفيديو، للفيديو. خطيه بلكت الله صدق يصير 10,000 وياخذون $500. خطيه والله يرزقهم بيه، شكو بيه. انا اشوف نفسي اقدر اساعد شخص وانا ما مطيته، انا لا مطيته فلوس ولا دافعت له فلوس ولا تعبانة عليه ولا ابد، شكو بيه. عندي شخص اسمه جبار حردان درداع؟ لا ما عندي. ها والله دخلت عليهم.